نضالية للشعب المغربي الصامد الابي، تحية لشهداء حركة 20 فبراير، تحية للجمعية الوطنية لحاملي الشهادات، تحية للمعطلين والمعطلات اللي كيخوضوا هاد النضالات ديالهم هاد الاسبوع هذا، تحية ليهم، وتحية لجميع المقهورين والمحقورين في هذا الشعب هذا. ابدا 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 لن ننسى شهداءنا، ابدا ابدا لن ننسى كيفاش المخزن قتل كريم الشايب. ما نساوش هذا الحدث هذا، اول شهيد ديال الحركة اللي هو كريم الشايب، اللي هذا المخزن الارهابي قتلوا بديك القتلة البشعة. وهذا السؤال غيبقى ديما موجه لاي واحد اللي تسلط علينا في هذه البلاد هذه. هذا السؤال هذا، كيفاش غديروا مع الشهداء ديال هذا الشعب هذا؟ كيفاش غديروا مع هاد المعتقلين اللي معتقلين ظلما وعدوانا؟ كيفاش غديروا مع هاد الملايين ديال المعطلين والمعطلات اللي بغاو يخدموا، اللي بغاو يكونوا مواطنين احرار، اللي بغاو يعيشوا عيشه كريمة؟ تحية لهاد الناس هادو اللي شاركوا في هاد المسيرة هادي. وكنقولوا المخزن بان حركة 20 فبراير لا يهمها لا من قريب ولا من بعيد، لا انتخابات ولا دستور، فهي ستواصل نضالها من اجل تحقيق جميع مطالب الشعب المغربي. واول المطالب، وقبل ما نقول المطالب وقبل ما نذكر المطالب، نذكر بها الشعب المغربي ونذكر بها هذا المخزن هذا، غادي نقول واحد الكلمه، غنقولوا عاش الشعب. قبل ما نقولوها، بلاتي، الحكومة عايشه، البرلمان عايش، المسؤولين عايشين، كلهم عايشين على ظهر هذا الشعب، وحنا كنقولوا بغينا الشعب يعيش، لذلك كنرفعوا هذا الشعار هذا: عاش الشعب، عاش الشعب، عاش الشعب، عاش الشعب. نعم، عاش الشعب حرا ابيا. هذا الشعب لن يركع ابدا ولن يقبل بانصاف الحلول. هذا الشعب نهار اللي خرج نهار 20 فبراير عنده مطالب، وهي مطالب مشروعه، واول هذه المطالب اللي كطالب به كل الشعوب، وهو دستور، دستور شعبي ديمقراطي. لن نقبل اي دستور ايا كان الا اذا كان دستورا شعبيا ديمقراطيا. واش هذا عيب؟ واش هذا عيب اننا نطالبوا بدستور ديال الشعب المغربي؟ ما بغيناش دستور ممنوح، ما بغيناش دستور مفروض على الشعب المغربي. اذا بالتالي اللي جا من وراء الدستور هذا فلا شرعية له، لا شرعية لهذه الانتخابات المهزله، هذه الانتخابات اللي زورها المخزن وبغى يفرضها علينا. وكما كتعرفوا ان المخزن الرتبة الاولى هي منحه ملكيه، الرتبة الاولى منحه ملكيه، الحكومة منحه ملكيه، البرلمان منحه ملكيه، كل شيء في هذه البلاد هي منح ملكية. ما يظنوا هاد الناس اللي نجحوا انهم نجحوا بالاصل. قال لك غادي يديروا ديمقراطيه. اش من ديمقراطية بدون محاسبه المفسدين؟ اش من ديمقراطية بدون محاكمة الشفاره؟ اش من ديمقراطية بدون محاكمات اللي قتلوا كريم الشايب، واللي قتلوا كمال العماري، واللي قتلوا كمال الحساني، واللي قتلوا محمد بدروه، واللي تسبوا في الموت الالاف ديال المغاربة في البحر اللي مشاو كيقلبوا على الكرامة ديالهم في بلدان اخرى؟ ما نساوش هذوك الشهداء اللي ماتوا في البحر كيقلبوا على الرزق ديالهم. وحنا كنعرفوا بان البرلماني تيشد من 3 المليون و120 الف ريال. الميزانية ديال البرلمانيين 40 مليار في السنه. فلوس الشعب فين مشات؟ jet ski والحفلات. الشعب فين مشات؟ jet ski والحفلات. عرفتوها فين كتمشي؟ كتمشي في المهرجانات. كتمشي في المهرجانات من اموال ديال الشعب المغربي. هاد الاموال هذه عوض ما يخدموا بها الالاف ديال المعطلين والمعطلات، قالوا لهم ما تحلموش بالخدمه، راه ما كاين خدمه، ما كاين وظيفه في هاد البلاد. وتصوروا هاد الدوله هذه اللي كتفقد الامان لهاد الشباب، هاد الشباب هادو اللي والديهم قروهم وخسروا عليهم بزاف الفلوس، وفي الاخر يجي رئيس ديال الحكومه ويقول لهم راه ما كاين خدمه. اش من حكومه هذه؟ اش من دوله هذه؟ داك الشيء علاش حنا خارجين، داك الشيء علاش حنا سنواصل النضال ما حد باقي عيالاتنا كيولدوا في ال couloirs، فنحن سنواصل النضال ما حد كاينين الناس اللي كيتغطاو في الميكات ديال la serre، فاحنا مازال مواصلين النضال ديالنا. ما حد باقيين العاملات من تنتهك حرمة ديالهم، العاملات ديالنا الحرمات ديالهم كتنتهك في المصانع، فنحن مازال مستمرين، سنواصل النضال رغم قمعكم، رغم إرهابكم أيها المخزن الإرهابي. سنواصل النضال. ارتاح سنواصل الكفاح، يا شهيد ارتاح ارتاح سنواصل الكفاح، ويا شهيد ارتاح ارتاح. حل البرلمان، حل البرلمان. بغينا الحقوق ديال الشعب المغربي كاملة، ما بغيناش هذا المخزن يبقى يقطر للشعب المغربي، ما بغيناش حقوق مجزأة، بغينا حقوقنا كاملة، وسنواصل النضال من أجل ذلك. وما نطولش على المناضلين، نحب نذكر نهار الأربعاء، يوم الأربعاء كاين ندوة صحفية كتنظمها حركة 20 فبراير، ونخلي المناضل يذكركم بهذه الندوة هذه والتاريخ ديالها. تحية نضالية للجماهير الشعبية الصامدة، تحية هانية، تحية الصمود والوفاء للجمعية الوطنية لحماية الشواهد بالمغرب، تحية المناضلات ومناضلي حركة 20 فبراير بأكادير الكبير، تحية الصمود ساكنة الجزيرة. حركة 20 فبراير بأكادير الكبير تنظم ندوة صحفية يوم الأربعاء على الساعة 7 بمقر الكونفدرالية الديمقراطية للشغل. المرجو من جميع المناضلات والمناضلين وجميع الجماهير الشعبية الحضور لهذه المحطة الهامة من أجل تسليط الضوء على هذه المحطات كاملين وتصريح الموقف الأساسي والرسمي لحركة 20 فبراير بأكادير الكبير. هو المغرب مغربنا، هو المغرب مغربنا، وهذا صوت شبابنا، وهذا صوت شاباتنا، وهذا صوت شيابنا، وهذا صوت شيابنا، وهذا صوت شبابنا، والمغرب مغربنا، ويا مسؤول مغربنا، ويا مسؤول مغربنا، هو المسؤول مغربنا، هو المغرب مغربنا. وفي الأخير تحية من جديد للجميع اللي وصلوا هذه المسيرة من إنزكان حتى لابيرغولا، كنقولوا لهم تحيشتم للنضال ودمتم للنضال، وتحية للجميع. وهنا نختم هذا الشكل النضالي.